يا بنات بدي أعمل معكم اليوم سلطة شفتها على التيك توك، كتير صحية وحلوة وبتشبع وفيها بروتين عالي. السلطة مكوناتها بصل أحمر، أفوكادو، زيتون اللي فيه جزر هذا، سامن مدخن، والنوع هذا من الجبنة أو أي نوع جبنة هيك شريدد، وجرجير، وتشيري توميتوز. للدريسنج راح استخدم ايطاليان دريسنج مع بلسامك فينيجرات. راح يكونوا اخلطهم مع بعض. يلا نبلش نعملها مع بعض. اول شي بدي البصل افرمه بالفود بروسيسور ناعم واحطه اول شي. هذا اللي راح اخذه من البصلة اقل من النص لأنه ما بدي أعمل كمية كبيرة. تفرموا البصل بالطريقة هاي، مش ناعم كتير ومش خشن كتير. فرمنا زيتون بعد البصل بالطريقة هاي، رح نحطه فوق البصل. عليهم بدنا نحط شوي من الجبنة مثل هيك. بدنا نقطع حبة الأفوكادو مكعبات مثل هيك. هلأ قطعت السامن المدخن نضيفه على السلطة. واخر شي بدي اقطع البندورة، التشيري توميتوز، بس انصاف هيك. هاي كمية ممتازة لحجم السلطة اللي عاملينها احنا اليوم. ضفنا البندورة على السلطة. هلا في مرتبان بدي اعمل الدريسنج. بدي الدريسنج هذا الايطاليان دريسنج خضوه كتير منيح عشان يندمج الزيت مع الاعشاب والخلطة اللي تحت. بدي اعمل كمية واخلي عندي في الثلاجة، مش رح استخدمها كلها لانه مرتبان هذا بيتغطى محكم. هلا بدي احط البلسامك فينيجرات، او حتى هذا مش فينيجرات، بلسامك جليز، شوفوا اسمه كتير حلو هذا وتقيل. خلينا افرجيكم هلا. شوفوا قوامه كيف. بنسكر المرتبان وبنخضه كتير منيح عشان شوفوا يندمج منيح مع بعض. بس قبل لا احط الدريسنج عليه بدي على السلطة احط عليها ملح وفلفل اسود، مش كتير، شوي صغيرة. ولسه كمان قبل احط عليها على السلطة الدريسنج وابدا احطه كله مع بعض في الصحن، بدي اعمل توست، جارليك توست. الجارليك توست هذا بستخدم الساور دو، خبزة الساور دو تاعت والمارت. هاي بدي اعملها خلطة واحطها في الاير فراير تتحمص، كتير بتطلع حلوة جنب السلطة هاي. راح استخدم مرتبان اعمل خلطة هاي الزبدة اللي على وجه التوست عشان اذا زاد عندي شوي احطه في الثلاجة ويكون جاهز عندي ادهن بس على الخبزة. بدي الزبدة، اي نوع زبدة عندكم. بدي شوية ثوم مهروس وشوية زيت زيتون وبس. هون حطيت الزبدة والثوم وبدي احط عليهم شوية زيت زيتون، مش كتير بس هالقد، واخلطهم مع بعض كتير منيح. بس بدي ارش عليهم رشة صغيرة صغيرة بسيطة ملح وفلفل اسود، مش كتير. ابوها جامد جامد هيك بالمعلقة. شوفوا بتصير مثل السبريد، حلو كتير. خلوه عندكم في الثلاجة تدهنوا على الخبز وجنب الاكل بتحطوا. كمية كتير حلوة، بقيتها بضبها عندي في الثلاجة. هلا على الاير فراير على طول لمدة يعني بنشوف 5 دقايق هيك ممكن. هلا التوست جهز عندي. بدي افرجيكم كيف بدي احط كل اشي. هلا صار وقت انه نحط الدريسنج عليها ونحركها. بتخضوا دريسنج مرة تانية تأكدوا انه اندمجت تماما. بتحطوا الكمية اللي انتوا بتحبوها، مش كتير، بتزيدوا اذا بدكم. انا شوي كمان الدريسنج كتير طعمها رهيب. هلا بدنا التقديم. بتحطوا جرجير في صحن مثل هيك بتفردوه وبعدين تسكبوا السلطة في النص. خليني افرجيكم بالطريقة هاي. هلا زيادة من السلطة حطوها في تابر وير ازاز وفي الثلاجة. فيكم تعملوا منها سندويشات او على سلطة مرتين لانه زاد عنا جرجير.
فهاي جاهزة، بتكون سندويشات أو لسلطة، صحن سلطة تاني. أنا هاي جاهز، وهلأ بحط عليه توست. زيادة هاي غطيها، حطها في الثلاجة. أحلى سناك أو سلطة ممكن تاكلوها مع البسكوت المالح، حتى كراكرز تاخدوها معكم على الشغل في نص اليوم إذا جوعتوا. التوست أخذ 7 دقايق في الإير فراير. أنا بحبه محمص هيك، طرافه محمصة، بيطلع طعمه كتير زاكي مع السلطة. يامي. قسمته هيك. هلا نحط واحدة هون وواحدة هون هيك. صحتين وعافية.